هل يمكن أن نعيش دون نوم؟ وما الذي يحصل لأجسامنا إذا لم ننم؟ الحرمان الشديد من النوم المزمن قد يؤدي إلى الموت. يمكن أن يحدث هذا في اضطرابات نادرة مثل الأرق العائلي المميت واضطراب الأرق القاتل المتقطع. في هذه الحالة، لماذا يجد البعض صعوبة في النوم؟ سأعرفك في هذا الفيديو على أشياء عليك التوقف عن فعلها قبل النوم لحل مشكلة الأرق. أنا مراد بعلم الله، وسأحدثك اليوم عن الأرق وأسراره. يريد المصاب بالأرق أن ينام ويحتاج إليه، لكنه لا يستطيع ذلك، وعليه يعرف الأرق بأنه عدم القدرة على الدخول في النوم بسهولة أو تأخره، واستمرار الاستيقاظ بشكل متكرر طوال الليل، والاستيقاظ مبكرا، وعدم القدرة على العودة إلى النوم. يقدر عدد الأشخاص الذين يعانون من الأرق حول العالم بملياري شخص حسب جمعية النوم العالمية، حيث يعاني ما يصل إلى 30% من الأشخاص حول العالم من نوبات متقطعة أو بعض نوبات الأرق، بينما يصيب الأرق المزمن 10 إلى 15% من الأشخاص حول العالم. النساء أكثر عرضة للإصابة بالأرق بمرتين مقارنة بالرجال، وذلك وفقا لمؤسسة النوم الوطنية الأمريكية، بسبب التغيرات الهرمونية في حياة المرأة التي تؤثر على جودة النوم لديها، بما في ذلك الحمل وانقطاع الطمث والدورة الشهرية. مع تقدمنا في العمر يقل النوم البطيء أو النوم العميق لدينا، مما يعني أن النوم يصبح أخف، لذلك قد يتفاقم الأرق مع تقدم العمر. يشكل الإجهاد السبب الرئيسي لقلة النوم، كما قد يتسبب في الأرق المرض أو الآثار الجانبية للأدوية أو الألم المزمن أو توقف التنفس أثناء النوم. الحالة الصحية النفسية كذلك يمكن أن تتسبب في الأرق، حيث يعاني نحو نصف مرضى الأرق من اضطراب مزاجي مثل الاكتئاب والقلق. يمكن أن تكون مشاكل النوم متوارثة في العائلات. في دراسة نشرت عام 2007 في مجلة سليب، وجد الباحثون أن حوالي 35% من المصابين بالأرق لديهم تاريخ عائلي مع هذا الاضطراب. من الأفكار الخاطئة لدى البعض أن العديد من البالغين يحتاجون إلى 5 ساعات فقط أو أقل من النوم، بينما يؤكد الخبراء أن البالغين يجب أن يحصلوا على ما بين 7 إلى 9 ساعات من النوم كل ليلة. يعتقد البعض أن مشاكل النوم ستختفي من تلقاء نفسها، وهذا خاطئ، فمهما كانت أسباب الأرق فلا تتوقع أن يختفي من تلقاء نفسه. وقد حان الوقت لتنظر للأمر بجدية من خلال اتباع النصائح التي سأخبرك عنها بعد قليل، قبل التفكير في استشارة طبيب مختص. أدعوك للاستمرار في مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية لنقطف ثمرته معا. حسب جمعية النوم العالمية، فإن 46% من الأشخاص ممن لديهم اضطراب نوم دائم أعلنوا عن تأخرهم عن العمل أو أحداث مهمة، أو ارتكبوا أخطاء في العمل. تكلف قلة النوم الاقتصاد الأمريكي 411 مليار دولار كل سنة حسب جمعيات النوم العالمية. تتسبب قلة النوم في ارتفاع خطر الإصابة لدى الرياضيين الشباب بنسبة 70%. إذا لم تأخذ القسط الكافي من النوم فأنت معرض لتغيرات في الحالة المزاجية كالغضب، وأن تصبح عدوانيا، إلى جانب تعرضك للانفجارات العاطفية وعدم السيطرة على نفسك. أثناء النوم يقوم الدماغ بتوحيد المعلومات التي عالجها على مدار اليوم، وعليه فإن قلة النوم تؤثر بشكل مباشر على قدراتك على تعلم معلومات أو مهارات جديدة. أشارت دراسة أجريت عام 2018 إلى أن الجهاز المناعي يساعد في إزالة البروتينات المسببة للألزهايمر من الدماغ أثناء النوم. خلص الباحثون إلى أن الحرمان من النوم لفترات طويلة قد يزيد من خطر الإصابة بمرض ألزهايمر. وفقا لمراجعة أجريت عام 2019، يمكن أن يؤثر النوم غير الكافي أو المتقطع على الأداء الجنسي لدى الرجال. قلة النوم لها آثار سلبية على صحتك، فلكل شخص احتياجات نوم معينة ليؤدي وظائفه بشكل طبيعي، تتراوح من 7 إلى 9 ساعات بالنسبة للبالغين. يسمح النوم لجسمك بالتخلص من السموم وإصلاح نفسه للحفاظ على أداء صحي. بمرور الوقت
إذا لم تحصل على قسط كاف من النوم فإن العواقب البيولوجية تؤثر على العديد من الجوانب على مستوى جسمك وعقلك ومزاجك. الحرمان من النوم يزيد من خطر تعرضك لحوادث مرورية، حيث تتضمن العديد من الحوادث حوادث الحافلات والقطارات والطائرات والسيارات في الولايات المتحدة تتضمن أشخاصا محرومين من النوم، ما يسبب قلة الانتباه وفقدان التركيز. كما أظهرت بعض الدراسات أن الحرمان من النوم قد يؤدي إلى مستوى من الضعف يعادل الشعور بالسكر. تم إلقاء اللوم جزئيا على الحرمان من النوم في بعض الكوارث الرئيسية المرتبطة بالعمل مثل التسرب النفطي في ألاسكا وكارثة تشيرنوبل النووية. النصائح التي سأخبرك عنها بعد قليل ستجنبك هذه الآثار الجانبية. إذا كان هذا الموضوع مهما بالنسبة إليك تأكد من التعليق وترك ملاحظاتك أسفل هذا الفيديو، والتي سأخذها بعين الاعتبار في إنتاج فيديوهات جديدة. ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. أظهرت الأبحاث أنه إذا كنت تنام أقل من 5 ساعات في الليلة فإنك تكون أكثر عرضة بمرتين إلى 3 مرات للإصابة بنوبة قلبية، عافاكم الله. يعطل الحرمان من النوم عملية التمثيل الغذائي في الجسم ويغير مستويات الجلوكوز أو السكر في الدم. بمرور الوقت يمكن أن يزيد ذلك من خطر الإصابة بمرض السكري أو يجعل مرض السكري الحالي أسوأ للمصابين به. تدعم العديد من الدراسات وجود ارتباط بين الحرمان من النوم وزيادة خطر الإصابة بالسمنة، حيث تؤثر قلة النوم على الهرمونات المسؤولة عن التحكم في الشهية، فهي تؤدي إلى زيادة شهيتك للأكل، ومن ثم البدانة التي تساهم في خطر الوفاة المبكرة، لأنها يمكن أن تؤدي إلى العديد من المشاكل الصحية بما في ذلك مرض السكري وأمراض القلب وأمراض الرئة والسرطان. يمكن أن يؤثر النوم غير الكافي على مزاجك، مما قد يتسبب في عدم الاستقرار العاطفي أو الاكتئاب. يمكن أن يساهم الاكتئاب والقلق بعد ذلك في عواقب صحية أخرى مثل زيادة خطر الإصابة بالأمراض المزمنة مثل أمراض القلب، إضافة إلى زيادة خطر الانتحار. لكن كيف يمكنك معرفة ما إذا كنت تعاني من الأرق أم لا؟ إذا كنت تعاني من صعوبة النوم أو الاستمرار في النوم أو الاستيقاظ المبكر مع عدم القدرة على الحصول على ما لا يقل عن 7 ساعات من النوم كل ليلة، هنا أنت تعاني من الأرق الذي ستظهر أعراضه في اليوم التالي في شكل إرهاق ونعاس مع صعوبات في الذاكرة والتركيز، وأحيانا عدم القدرة على أداء مهام معينة. إذا استمر هذا الأرق لأكثر من 3 أشهر فإنه يتحول إلى أرق مزمن. تقول القاعدة: كلما استمر الأرق دون علاج زادت صعوبة السيطرة عليه. قد تتساءل: ماذا عن الأدوية المنومة التي قد تعتبرها حلاً جاهزاً؟ أقول لك: رغم فشلها في علاج الأرق لا تزال الحبوب المنومة منتشرة على نطاق واسع. فوفقاً لمؤسسة النوم الوطنية الأمريكية يتناول أمريكي واحد من كل 4 نوعاً من الأدوية لمساعدته على النوم، وذلك رغم تأكيد بعض أخصائيي النوم عدم وجود دليل يثبت أن الحبوب المنومة يمكن أن تعالج الأرق، كما يفعل العلاج المعرفي السلوكي أو العلاج بالكلام، بينما يمكن أن يؤدي استخدام أدوية النوم إلى الوفاة حسب دراسة نشرت في مجلة BMJ Open. أردت حلولا؟ سأعطيك الحلول. للتغلب على الأرق يرى الخبراء أن تحضر البيئة المناسبة والمساعدة على دخولك في النوم. لذلك إذا لم تتمكن من النوم في الليل بعد حوالي 15 دقيقة من دخول الفراش فمن المستحسن مغادرة هذا الفراش، وبالتالي تتجنب نصف النوم ونصف النعاس اللذين لا يساعدان في استعادة نشاطك. عليك أن تنهض وتعود إلى الفراش بمجرد أن تشعر بالحاجة إلى النوم مرة أخرى. لكن قبل ذلك من المهم جدا أن تسأل نفسك إذا كنت في حالة عاطفية تسمح لك بالعودة إلى النوم. الإصرار على النوم عند الانزعاج من عدم النوم يأتي بنتائج عكسية، لأن الإثارة العصبية تمنعك من النوم. من الضروري تجنب الشاشات في المساء والليل،
ضوءها يمنع إنتاج هرمون عصبي يتم إنتاجه في الظلام، الميلاتونين، هو الذي ينظم الإفرازات الهرمونية وساعتك البيولوجية. يجب ألا تنسى الجانب النفسي أيضا، قد يكون الرد على الرسائل أو مشاهدة المسلسلات في الليل شكلا من أشكال الإدمان الذي سيحرمك من النوم. عند الاستيقاظ في الصباح عليك أن تستيقظ في وقت محدد، وألا تطل البقاء في السرير من دون نوم، وإلا يصبح السرير هو المكان الذي لا تنام فيه، فيتعود دماغك وجسمك على ذلك. عرض نفسك للضوء، ويفضل أن يكون ضوءا طبيعيا. ضوء النهار ينظم الساعة البيولوجية. إذا بقيت في ظلمة الغرفة لفترة طويلة في الصباح، فإن الجسم لن يميز بشكل جيد عندما يكون من الضروري النوم ولا ينظم نفسه. الآن أقدم لك مجموعة من النصائح يمكن اعتبارها خلاصة كل ما قلناه لتتخلص من صعوبات الخلود إلى النوم. عليك إنشاء روتين منتظم لوقت النوم مع الحفاظ عليه. كذلك حافظ على الاستيقاظ في نفس الوقت كل يوم. عليك أن تحافظ على نشاطك البدني طوال اليوم. تجنب أخذ القيلولة أثناء النهار. توقف عن استخدام جميع الأجهزة الإلكترونية قبل النوم وأبعدها عنك. لا تتناول وجبات دسمة قبل النوم. تجنب شرب الكافيين قبل النوم. خذ وقتا للاسترخاء قبل النوم. استخدم السرير للنوم فقط وفقط. حاول أن تنام في بيئة باردة وهادئة ومظلمة. في المقابل، عليك مراجعة الطبيب إذا جربت كل هذه الخطوات ولم تلاحظ حصول التغير المأمول، كعدم القدرة على النوم أو تأخره، واستمرار الاستيقاظ بشكل متكرر طوال الليل، والاستيقاظ مبكرا، وعدم القدرة على العودة إلى النوم مع نعاس مفرط أثناء النهار. مع تمنيتي لك بوافر الصحة. إذا أعجبك هذا الفيديو سجل إعجابك، ولا تنسى الاشتراك في القناة مع تفعيل جرس التنبيهات ليصلك إشعار بالفيديوهات الجديدة. دمتم سالمين، والسلام عليكم.